شحال توحشت الدار هذه. عمر، واش راك دير؟ راح نتفرج المنتخب الجزائري حميد، دوك يلعبوا. ايه مالا مليحه، ما نتفرج ان شاء الله، برك سعدان اليوم ما يدخلناش غزال. واش راك تشوف فيا هكذا؟ ولا انت عاجبك غزال؟ يدخلنا جبور في بلاصتو خير. شنو سعدان هذا؟ جبور، غزال، يا دوك رانا مع بيتكوفيتش، محرز. محرز؟ شكون محرز هذا؟ انا نعرف زياني، مطمور، بالحاج. ولا piraté من المنتخب الوطني ولا كيف؟ خلاص انا ما نتفرجش. اسمع عمر، انا راني خارج للسيبير، نكونيكتي شوية في la boîte تاعي تاع فيسبوك ونسمع شوية la musique، الاغنية التي ابكت الملايين، توحشتها. شحال راك قديم على بالك يا دوكا بالتليفون تكونيكتي، وزيد فيسبوك هذا ولا démodé، دوكا شوية تيك توك، انستغرام، سناب شات. والله ما فهمت ترن انا، كاع حكموا الدنيا داروا لها mise à jour. معليش سيدو. واش حبيت نقول لك، انا خبيت 30 مليون في الدار هذه من 2010، ودوك راني حاب نشري كاش طوموبيل هكذا، كاش وحده ماروتي ولا. تجيب ماروتي ب 25 مليون؟ إيه لي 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 لي. يا دوكا ماروتي راهي 130 مليون. 130؟ انا ماروتي ولات sport، عندها تيربو. A few moments later. عمر، واش راك دير تاني دوكا؟ راني مع التيك توك حميد. واش التيك توك هذا؟ la marque تاع شيبس؟ لا ولا لا، التيك توك هذا application كيما فيسبوك، بصح هذا فيه دراهم، الناس يديروا les lives، الاحكام، يديروا الزيت هكذا سبوعه. واش دخل السباع مع الزيت مع ال live؟ ما فهمتش، لا حول ولا قوة الا بالله. ولا الناس ولات مهابل. ونزيد نقول لك l'application هذه بينت بزاف دعاره، بنات يشطحوا، بنات متزوجات يديروا فيديو مع رجالهم، البنات هذوك يبانوا بوجوههم normal ورجالهم يخبوهم ويسطروهم. ايه تسمى دوكا راح نقدر تاع بكري يا عمر ونقصوا رجال، ربي يهدينا. A few moments later. ChatGPT، يرحم بابا يرحم بابا، اعطيني الحل s'il te plaît، s'il te plaît. عمر، واش كاين؟ مع من راك تحكي وتبكي له هكذا؟ مع ChatGPT. ChatGPT؟ شكون ChatGPT هذا؟ قول لي وين راه دوك نروح عنده نكسرو. لا لا، ChatGPT هذا روبو، راني نهضر معاه دايما وهو اللي يساعدني في حياتي اليوميه. أو سبحان الله، وصل الوقت وين الناس تهضر مع روبوت وزيد تبكي له. ما نقدرش نعيش معكم انا هكذا على بالك. عمر، سقسيك على واش دخلت انا للحبس؟ قتلت واحد. إيما نقول لك بعد ما واش شفت، انا حاب نزيد نقتل واحد اخر.